شان يوتيوب. الوغ كما وعدتكم اعزائي التلاميذ، هذا الفيديو الخاص بالاجوبه النموذجيه ما يخص الفرد الثاني او الفرد الاول للفصل الثاني يخص اللغه الفرنسيه اكيد للسنه الثانيه متوسط. اذا الشرح راح يكون باللغتين العربيه والفرنسيه، اذا ابقوا معي. Donc ici on va essayer de faire la correction ensemble. راح نتبعوا معايا étape par étape. Donc les personnages sont قلنا شخصياتهم عندنا le corbeau et le renard كما كانت واضحة. L'auteur de cette histoire bien sûr كما كانت مكتوبة toujours من فوق مع الأخير. Donc l'auteur, si vous allez remarquer avec moi نرجعوا للنص مثلا ici voilà l'auteur. Donc فابي يعني الغرفة تاعنا تاع إيسوب داكور. إيسوب اللي هو الكاتب. راح نرجع للأجوبة. Donc le corbeau a volé يعني الغراب واش سرق bien sûr un morceau de viande اللي هو قطعة لحم. Le corbeau se trouve يعني وين كان موجود هذاك الغراب؟ كان موجود sur un arbre. Maintenant numéro 5 راح نريبونديو نجاوبوا على الأسئلة بضيوف يعني صح أو خطأ. Le renard a-t-il des compléments au corbeau؟ كما شرحت لكم في الديبي هي إجابة صحيحة، يعني الغراب أو الثعلب كان يمدح في الغراب. رقم 2 le corbeau avait demandé au renard sa belle voix. يعني le corbeau يعني هو الغراب أراد أن يظهر إلى الثعلب اللافوا الجميلة أو صوته الجميل، وهذه كانت إجابة صحيحة. Le corbeau ne lâcha pas le morceau de viande. يعني هذاك الغراب ما رماش هذاك المورسو de la viande يعني قطعة اللحم، وهذه إجابة خاطئة. قلت لكم attention chers élèves, lorsque vous trouvez هنايا ne pas ça veut dire une phrase négative. Négative ça veut dire لا. Donc نروحوا لبعدها. Le renard a volé la viande du corbeau. يعني الثعلب سرق قطعة اللحم الخاصة بالغراب. ça c'est vrai. نروحوا لنيميرو 6. d'après le renard يعني من خلال يعني الثعلب ماذا كان ينقص الغراب باش يكون عنده او باش يكون هو ملك الطيور. فقط هنالك كان ينقصه il lui manque jugement. attention ما كانش سي با لا فوا. il y avait déjà des élèves qui manquaient la correction. تلاقيت ناس كاتبين لي نكري de la voix non نشوفوا كاع من الاخير. donc il lui manque le jugement. d'accord. donc cette fable est une leçon pour les sottes. et les sottes هي بالعربيه يقولوا الحمقى. d'accord. ça veut dire le مسلمين هنايا راح نختاروا bien sûr les idiots اللي هما الأغبياء. donc رايحين نشوفوا اللي بعدها. numéro 8 complète le dialogue suivant par la ponctuation du dialogue. يعني قلنا رايحين نكملوا الحوار تاعنا هذا بعلامات الترقيم الخاصة بالحوار واللي هي les guillemets, les deux points et le tiré. donc le verbe de parole qui convient. وعندنا كذلك les verbes de parole اللي راح نستخدمهم هي dit, s'exclame et demande. donc راح نشوفوا le renard voit le corbeau et lui dit. d'accord. وقال له. donc هنا automatiquement راح ندير le deux points toujours après bien sûr le verbe introducteur de parole راح نديرو le deux points en plus راح نديرو les guillemets. que vous êtes jolie merci. que vous êtes jolie merci. répond le renard. pardon répond le corbeau. هنا اكيد الناس اللي كتعطيني ما يحيش نختار نديروهم في ثلاثه، مي جوست رايحين نختار واحد فقط من لي فيرب انتروغ بارول اللي هو دي. داكوغ. لو رونار جو ريبيت لو رونار فوا لو كوربو يعني الثعلب راى الغراب اي لوي وماذا قال له بيان سور قال له كو فوزيت بو ما كم انت جميل. سي هنا ان بوين دانتيروغاسيون اي فوالا نديرو ان تي كوم سا تي تيري لا نديرو في تيري ولا خط صغير لي ميرسي. راح نغلقوا لي كلمات تاعنا. répond le corbeau يعني أجابه الغراب. نروحو نيميرو 9 conjuguer les verbes au présent de l'indicatif. يعني راح نصرفوا الأفعال اللي قلنا نصرفوها فاش في البريزون دو l'indicatif. et bien sûr راح نقولوا في هذه الجملة quelle est la valeur تاع البريزون دو l'indicatif تاعها. bien sûr les verbes اللي كانوا عندنا قلنا لاشا. donc لاشا هنايا لاش avec il le pronom personnel il راح نديرو terminaison e كما تعرفوا كامل présent de l'indicatif نقولوا es es z. راح نشوفوا deuxième verbe pose. bien sûr راح نديرو terminaison e. علاش باسكو نقراو توجور مع البرونوم بيرسونيل il. d'accord. donc bien sûr la valeur تاعها كما راكم تشوفوا هنايا راه يحكي. donc il lâche la viande et pousse de grands cris يعني أسقط قطعة اللحم و pousse يعني أطلق صرخات كبيرة. donc هنا سي لو بريزون دو ناراسيون. نكونوا نحكوا في قصة توجور قلت لكم وقلت دائما التلاميذ تاعي نقول لهم لي توجور راح يكون عندنا لي بريزون دو ناراسيون. راح نشوفوا هنا كيفاش
adjectif الى adverb يعني باش نحولوا الصفه الى حال. هنا اول حاجه راح نشوفوا الصفه كيفاش تكون مكتوبه. هنا الصفه اللي راه عندي كلمه مالوغو، مالوغو بمعنى حزين. دونك هذه مالوغو راح نشوفوا فيها راهي في الماسكولين اوتوماتيكمون. حاجه اللي راح نديرها سي راح نحولها ديجا راح نحولها الى فيمينا. عفوا جوست باش نبين لكم كيفاش تحولت الى فيمينا تولي مالوغوز. اوتوماتيكمون توجور راح نزيدو لو سوفيكس مون ماشي او مون. اتونسيون مالوغو راهي في ماسكولين نحولها الى فيمينا، وكي نحولها للفيمينا راح نزيد لها لو سوفيكس مون. الصفه الثانيه قلت لكم دائما اللي نشوفوا الصفه كيفاش تنكتب. هنا كما راكم تلاحظوا في الاخير راهي فيها او تكمل بالاو ان تي. الصفه كي تكون عندك البرودون تدير كي تكون تكمل بالاو ان تي اش راح نديرو باش نحولها لادفيرب؟ راح نقلع هذه الاو ان تي فوالا وراح ندير في مكانها الاو. الاو فوالا تلاحظوا او يعني الاو دو ام او ان تي سي او. Maintenant, on va essayer de partir في la production écrite. كيما شرحت لكم في la production écrite كانت عندنا هذيك القصص المصوره سي لا بون ديسيني، وهذيك لا بون ديسيني كانت ما بين لا كولومب و لا فورمي يعني كانت ما بين الحمامه والنمله. كما شفنا انه النمله كانت راح تغرق، الحمامه انقذتها، وباش ترجع الجميل النمله باش ترجع الجميل للحمامه ارادت ان تساعدها. راح بيكيت نحن نقولوا قرصات الدارج نتاعنا، قرصت هذاك الصياد تاع لوازو و يعني وهكذا كي هو صرخ يعني النمله تاع الحمامه سمعته وهربت بعيدا. دونك شوفوا كيفاش خدمناها لا كولومب الى فورمي. دونك فورمي علي سونوي كما كانت مكتوبه، حنا جوست راح نشوفوا كيفاش راح نبدلوا المعلومات. دونك اون فورمي علي سونوي راح نكتبوها كما راهي، نديروا لو دو بوين نديروا سادير الحمام. دونك هنايا اون فورمي علي دو سونوي سادير النمله كانت رايحه تغرق. هنا راح نفتحوا مزدوجتين تيان اكروش لا ا سيت غندي، يعني هنا راح نعاودوا فوق لي بارول اللي كانوا يدوروا تما راح نشكلوهم على شكل حوار وراح نستخدموا لي بونتياسيون ديال ديالوغ. دونك تيان اكروش لا ا سيت غندي كريا لا كولومب. كريا لا كولومب يعني صرخت الحمامه يعني باش تنقذها، صرخت عليها وقالت لها تيان يعني تمسكي بهذه القطعه تاع الغصن. انا ردت عليها النمله وقلت لها اوه سوري يعني انقذتيني، ديت سوكر يعني قالت وهي متعجبه لا فورمي. داكور. Plus tard, la fourmi vit un oiseleur mettre de la glu sur l'arbre pour prendre la colombe. يعني من بعد يعني النمله شاهدت انه هذاك الاوازولور اللي هو يعني كان سائد الطيور يضع الثمر على الارض يعني الشجره باش ياخذ من ديك الحمامه. مي لا فورمي ايوني ديك النمله كانت لديها فكره. هنا راح نديرو دو بوين راح نديرو ديغلوني جو في تو مونطر اوكي يعني راح بالدارجه تاعنا مور سنجي راح نقصك في القدم نتاعك. دونك سيكسكلام لا فورمي راح نديرو بيان سور هذا انتر لي بارول سيكسكلام لا فورمي. Et alors, l'oiseau crie de douleur et la colombe qui attend s'envole au loin. يعني هذاك الوازولور اللي هو السائق أو الصائد الطيور يعني صرخ من الألم من شدة الألم. لا كولومب والحمامة طارت بعيدا. دونك هنا ما ننساوش هذيك الأخيرة راح تكون مورال يعني العبرة يعني كوم لا فورمي الفو يعني مثل النملة يجب أن تعرفوا كيفاش تردوا الجميل للناس اللي تكون ساعدتكم. وبهذا alors chers élèves on est arrivé à la fin تاع الفيديو، لحقنا من نهاية هاد لا فيديو تاع اليوم. بون كيما شفتوا كان دوفوار سهل في المتناول الجميع حتى التلميذ يعني المتوسط المستوى يقدر يجاوب عليه. دونك فوالا نلتقي في المرة القادمة مع فيديو جديد. المرة القادمة راح أكيد نشوفوا الإجابة النموذجية، أكيد يكون شرح مفصل باللغتين العربية والفرنسية. ما تنساوش أعزائي التلاميذ بالاشتراك في القناة وبارطاجي avec vos amis فوالا بولاد هاد لا فيديو باش يحقق الفائدة للجميع. في الأخير ما تنسونيش بجانب اشتراك القناة و فوالا تشاو على la prochaine fois. Je vous aime très fort.